السلام عليكم طلابي الأعزاء، مرحبا بكم محاضرة 15 من مادة الرياضيات لقسم هندسة الطرق والمطارات جامعة ديالى. نستكمل إن شاء الله موضوعنا حول موضوع الانتجريشن والأمثلة راح ناخذ إضافية. المثال الأول find the area of the region between x-axis and the curve y equal x أس 3 ناقصا 4x للمسافة للانترفال من x equal ناقص 2 إلى x 2. فنوجد هاي المساحة تحت هذا الكيرف، يعني لو نرسمه هذا الكيرف ونحدد المساحة بس يريد من الانترفال من ناقص 2 إلى 2. ف in this case the graph has positive موجبة ونيجاتيف value of area، يعني من الجهة النيجاتيف من الصفر للناقص 2 هاي نيجاتيف، من الصفر ل2 positive. We must divide the interval، نقسمها إلى قسمين، قسم من ناقص 2 إلى 0 نسوي integration، والقسم الثاني من 0 إلى 2. زين، بعدين ناخذ الابسوليوت فاليو للناتج نجمعهن، يعني هاي الجهة وهاي نطلع الانتجريشن مساحة الاريا اندر ذا كيرف، مساحة تحت الكيرف، وهاي من الجهة الثانية النيجاتيف هم مساحة تحت الكيرف، وراح ناخذ الابسوليوت فاليو. ليش؟ لان هاي النيجاتيف فاليو راح تطلع بالناقص، فاحنا نريد المساحة مالتها. فأول مرة مساحة الجزء A1 integration from ناقص 2 للصفر للدالة هي المعطينا اياها x أس 3 ناقص 4x dx. هاي تنتبهوا لها، هاي تقريبا يعني هي هيك تجيكم عند الامتحان، هاي سهلة. x أس 4 على 4 ناقصا 4x أس 2 على 2 ناقص 2 للصفر، هاي كاملناها. فالناتج مالها نعوض الصفر أول مرة ناقصا، نعوض ناقص 2 هنا تطلع بتساوي 4. الانتجريشن from 0 to 2 هاي الجهة الثانية، شوف ايش راح تطلع لنا الناتج ناقص 4. فالمجموع مالتهم الابسوليوت مال 4 هو 4، والابسوليوت مال ناقص 4 ايضا 4، اذا يساوي 8. اوكي، هذا المثال الاول. المثال الثاني هذا يعني في حالة خاصة نقدر نعتبرها، بس يعني طلعنا عليها integration from pi square over 4 to pi square للدالة مالتنا ساين الجذر الاكس على جذر الاكس دي يو. ساين الجذر الاكس على جذر الاكس نعوضه بمكاننا قد ثابت، يعني يو مثلا، اذا يو ليت يو ايكوال جذر الاكس، فيصير ساين يو اوفر يو في الدي اكس. الدي يو مشتقة هذا 1 على 2 جذر الاكس نشتقها دي اكس، فالدي اكس عفوا دي اكس اوفر جذر الاكس هو يساوي 2 دي يو. هاي نحولها ل2 تروح هناك. اوكي، يو في ال يساوي جذر باي سكوير ويساوي باي، يعني دا اقول لكم هاي حالة خاصة. ال في ال يساوي جذر باي سكوير اوفر 4، يعني يساوي باي اوفر 2. هاي على مود نبسط المعادلة، بدل ما نقدر نوجد رأسا ساين باي اوفر باي صعبة، فنبسطها. بس شو تصير الصيغة النهائية؟ integration from pi over 2 to pi sin u 2 du equal to جذر pi over 2 to pi sin u du. نكاملها تطلع الناتج مالتنا 2. numerical integration ثاني numerical integration كنت نلجأ له هذا. The numerical integration method are approximate rules for evaluating definite integral. طريقة لإيجاد يعني تكامل محدد، يعني محدد يعني integration from مثل ناقص 1 to 1. زين، it used شو وقت نستعملها when we
cannot compute the value of an integral exactly. يعني عندنا كيرف ما نقدر نحدد المساحة تحت الكيرف المضبوطة يعني okay. Especially useful for approximately integral of functions that are available only in graphical or tabular form. يعني نقدر نعتبر هذا تطبيق من تطبيقات التكامل. There are three methods. 3 طرق لحل هذه المسائل. Trapezoidal method, okay. Midpoint method, وسيمبسون رول. 3 طرق. بس راح نتعرف كل طريقة سهلة. Trapezoidal method. Trapezoid يعني هو يعني مثل متوازي مستطيلات. هذا ترابيزويد نقسمه الاريا الى عدة شرائط من تحت الكيرف، كل واحدة ترابيزويد. زين. If we have the function y equal f of x, هذا function y equal f of x, and we want to estimate integration from a to b بهذا الشريط، بهذا الشريط اللي تحت الكيرف. If we have n divisions، إذا كان عندنا عدد تقسيمات غير محدد يساوي n، فال h يعني ال h العرض مال كل ستريب يعني كل شريط يساوي b minus a over n لعدد الهالة. ال h هو b over n b minus a، هذا مقسمة على ال n number of strips. ال a هو ال total area under the curve، نريد نحسبها، هي هاي المطلوبة for irregular shape. ال y يعني الشكل غير منتظم، ال y هو ال f of x from x equal a to x equal b. فال a يعني إذا نريد نعرفها بالضبط، هي عبارة عن المساحة الأولى، الستريب الأول a1 a زائد a2 زائد a3 زائد a3 to n of a's، يعني نقدر نختصرها summation from I equal 1 to n of a I. then ال I متغير، I يعني مثلا I1 I2 I1 زائد I2 زائد I3 إلى I equal n. ف A1 equal y نود الارتفاع مال الترابيزويد y نود زائد y1 على 2 في h. مو صحيح؟ تحت الترابيزويد ال y1 هذا زائد y2 over 2، ناخذ المين فاليو المعدل مال الارتفاع نقسمه على 2 في العرض، وهكذا a2 y1 زائد y2 على 2 في ال h، y3 y2 زائد y3 على 2 في ال h. وال an هاي مساحة كل شريط، ال an آخر واحد yn زائد yn ناقص 1 زائد yn آخر واحد على 2 عمود الارتفاع الشريط في h العرض. هاي كلها نريد نعرف على مود قانون العام اللي نستخدمه. إذا ال A capital يعني كل المساحة مع كل تحت الكيرف هي جمع ال A1 و A2 و A3. قلنا A يساوي Y نود زائد Y1 على 2 في H زائد Y1 زائد Y2 على 2، مثل متوالية صارت في H، زائد Y2 زائد Y3 على 2 في H، زائدا آخر شيء ال yn ناقص 1 زائد yn على 2 في H. مختصرة هاي نطلع ال H خارج قوس، ال H هنا تطلع Y نود على 2 زائد Y1 على 2 زائد Y2 على 2 زائد Y3 على 2. اوكي آخر شيء yn على 2. نختصرها بعد أكثر، A يساوي ال H خارج قوس على في
y نود على 2 زائد y1 زائد y2 زائد y3 زائد yn ناقص 1 زائد yn على 2. اوكي، نختصرها ايضا الصيغه النهائيه اللي نحفظها هاي للمتواليه لايجاد هاي سيمبسون رول. a يساوي h over 2 نطلعها خارج قوس by نوت زائد 2y1 زائد 2y2 زائد الى اخر شيء 2yn ناقص 1 زائد yn. هاي نحفظها where y نود الى yn values of functions f of x at x equal x نوت الى xn y نوت equal f of a. يعني نعوض بالفانكشن نقطة ال A وال yn آخر، يعني هاي أول نقطة والهاي آخر نقطة، نعوض بالفانكشن نقطة B. ال H هو العرض width of trapezoid، قلنا B minus A over N. ال N number of divisions. طبعا احنا كل ما يعني عدد التقسيمات، هاي الديفيجنز يعني التقسيمات، كل ما عدد التقسيمات أكثر يكون أقرب more exact، أقرب للواقع، يعني النتيجة لإيجاد المساحة تحت الكيرف أقرب، بس كل ما أقل يعني يصير الدقة مالتنا أقل. أوكي، بس شنو تطول هواية إذا مثلا الآن ناخذها هواية؟ إذا عندنا حاسبة، الحاسبة نسوي برنامج على هذا الشيء نقدر نطلع exact value. Use هسه examples. Use trapezoidal rule to approximate integration from 1 to 6. integration from 1 to 6 للدالة مالتنا x أس 3 زائد 3 في dx، والn هاي الديفيجنز اللي مطينا اياها تساوي 6، يعني 6 تقسيمات، نقصقصها 6 ستريبس، 6 مستطيلات، بعدين compare the result with the exact value، يعني القيمة المضبوطة and find percentage error، يعني نسبة الخطأ. يعني عندنا نطلع حبل تقديرية بالسيمبسون رول، عفوا الترابيزويدال رول. فهسه شنو المطلوب؟ نطلع الاتش. الاتش قلنا بي، هذا البي اعلى قيمة مال الانتجريشن ناقصا اقل قيمة الانتجريشن على الان ديفيجنز. 5 على 6 يساوي اوكي 5 على 6. هسه نطبق هذا القانون h o الاريا h over 2 في y نوت زائدا 2y1 زائد 2y2 زائد 2y3 زائد 2y4 زائد 2y5 الى زائدا y6 اخر شيء y6 بوحده. نطبقها نسوي الواي هو f of x مو، فالاكس x نوت equal a يساوي 1، يعني انتجريشن حدود مال التكامل 1. زين، الاكس 2 هو 1 زائدا الديفيجنز هاي طلعناها قبل الاتش 1 زائد اتش، 1 زائد اتش يساوي 11 على 6. الاكس 2 يساوي الاتش زائدا 11 على 6 تراكمية، نضيف لها اتش، هاي طلعت لنا اكس 2. نفس الاكس 3 يساوي اكس 2 اللي طلعناه زائدا الاتش همينه تطلع لنا هاي. هذا القيمة مال اكس 3 نجمعها ويا الاتش تطلع اكس 4. الاكس 4 نجمعها ويا الاكس تطلع اكس 5. الاكس 5 اللي هي 31 على 5 نجمعها ويا الاتش اللي هي 5 على 6 تطلع اكس 6. نعوض كل وحده هسه الاكس هنا اكس نود يساوي 1 نعوضها بالفانكشن نعطينا اياها الداله اللي هو اكس اس 3 زائد 3 تطلع القيمه هاي واي 1 وين عمود نضيفها بالشو اسمه بالمعادله هاي واي 1. اذا واي 1 تطلع
9.16 y2 نعوض هاي القيمة 16 على 5 بالمعادلة تطلع 21.96. نعوض هاي القيمة 21 على 6 على 5 العفو بالمعادلة تطلع y3 هي 45.8. نعوض هاي x4 26 على 6 على 5 بالمعادلة هاي المعادلة x 3 ناقص زائدا من 3 ل 84.37. وكذلك نفس الشيء بالنسبة للx 5 نعوضها بالمعادلة تطلع 140 والx 6 نعوضها بالمعادلة تطلع 219. ونسوي نعوض بالمعادلة الرئيسية اللي هي A يساوي H. هاي المعادلة الرئيسية تذكروها هسه هاي H over 2 H over 2 في H over 2 في نضربها في y نوت زائد 2y1 زائد 2y2 زائد 2y3 زائد 2y4 زائد 2y5 زائدا y6 هو 219 آخر شيء بدون 2. زين لا تنسون. إذا تطلع قيمة تقريبية هاي ترابيزويدال رول 344.82 approximate value قيمة تقريبية. هسه شو نطلع؟ يريد ان نطلع الاكزاكت فاليو مال هاي يعني القيمة المضبوطة. نطبق التكامل. عندنا تكامل بسيط من 1 إلى 6 x أس 3 زائد 3 نفس الدالة يساوي x أس 4 على 4 زائد 3 x integration from 1 to 6 338.75. زين طلعنا شوفوا هاي القيمة 344 طلعناها من القيمة التقريبية بالترابيزويدال رول والقيمة المضبوطة exact value طلعناها ب 338 بالتكامل الاعتيادي. شو نسوي؟ the percent of error شو تساوي الابروكسيمت فاليو اللي هي 344 ناقصا الاكزاكت فاليو 338.75 على الاكزاكت فاليو اللي هي 338 في 100 تطلع 1.8%. هاي ملاحظة the error estimated from trapezoidal method يسموه ET يساوي T minus integration from A to B. يعني لهنا احنا خلصنا حل المسألة. هذا يعني ملاحظة ET يساوي T minus integration from A to B of f of x dx. T approximate value of the integral by trapezoidal rule. المطلق مال ET أقل أو يساوي من B minus A على 12 في H square في D. والD هي ال upper bound of the value of مطلق ال f of x. أعلى قيمة الفاليو لل f of x المطلق مالتها on AB. وشكرا جزيلا للإصغاء.